ناس كتير فاكرة ان المبرمج كل شغله انه يكتب اكواد وخلاص، بس الحقيقة في مهارات جانبية ممكن تفرق معاك جدا زي السيو اللي هو اختصار لجملة Search Engine Optimization، ومعناها ازاي تخلي موقعك او شغلك يظهر بسرعة للناس في نتائج البحث. يمكن تستغرب وتقول انا كمبرمج ماليش دعوة بالسيو، بس خلينا نفكر في حاجة بسيطة. لو انت عملت موقع جامد جدا ومحدش لقاه في جوجل، يبقى ايه الفايدة من شغلك؟ وعلى رأي المثل البعيد عن العين بعيد عن القلب، ولا ايه؟ انا كنت في الاول وانا ببني مواقع الكترونية ما كنتش بهتم بجانب السيو، بس لما كنت بعمل حملات اعلانيه على جوجل او ببحث عن الموقع ما كنتش بلاقيه، وده اللي خلاني ارجع واشوف ايه الادوات اللي انا ممكن احسن بيها السيو في الموقع بتاعي، زي البنيه التحتيه بتاعه ال HTML وتقليل حجم الصور والملفات وهكذا. بعدها لاحظت فرق كبير جدا في عدد الناس اللي بتوصل للموقع، وابتدى يظهر في نتائج البحث الاوليه. وبجانب الكود، لو عرفت ازاي تختار الكلمات المفتاحيه الصح وتظبط بنيه الصفحات وتخلي تحميل الموقع سريع، هتلاقي فرق واضح في ترتيب الموقع بتاعك في البحث، وده معناه زوار اكتر ومشاريعك توصل لناس مهتمه بجد. لايك وفولو وتحول لمبرمج.